واسع واسع، شوف انت عامل ايه وانا عامله ايه، شوف انت اصلك ايه. I love you يا روي. اخ شوف انت عامل ايه وانا عامله ايه، شوف انت قد ايه وانا قد ايه، شوف انت اصلك ايه وانا اصلي فيه، ده اللي انت فرحت بيه عملت انا في يومين. وسع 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 وسع. انت دخلت هنا ازاي؟ ها ده انا ابراهيم الحسيني، انت فاكره الكلب اللي على الباب ده يمنعني؟ على فكره انا ممكن اديك اي حاجه ما عدا البورنوس ده. تديني ايه يا ذكر السحليه؟ ما تبصي في المرايه، اربطي الكلب ده خلينا اتنيل انزل اروح شغلي. مش هربط الكلب. حلو قوي، بعشق التحدي. هتربطي الكلب ولا ارمي العصفورتين دول من البلكونه؟ لا لا والنبي والنبي بص مش مهمه دي، بس بلاش دي والنبي. دي المهمه يعني؟ جدا. حلو قوي، هتربطي الكلب ولا ارمي دي من البلكونه؟ هرميه. ايه هربطه ايه ده في ايه؟ واسع واسع واسع. اطلعي اربطي الكلب بقول لك. ما تلميش الشنط. هربطه. قرف ده. اتفضل تعالى تعالى من هنا يا حبيبي. ست اهو ربطته. اطلع يا كفته اطلع. الله تاني ربطت كلب. اطلع اطلع رجاله تعرف. طب عيب علشان لما تطير اللي بتجري وراه. نبيلة. نعم. سيربرايز كاتش. هطرح ما يسري يمري يا روي. ايه بتصرخ ليه؟ الشنطة اللي كلبي بياكلها دي شانيل ليميتد اديشن. طب ايه المشكلة؟ ب 45,000 دولار. 45,000 دولار؟ هيبه ايه الكلب؟ بعتي حد ياخد الكلب. لا الكلب التاني ده انا اللي هوريه. حاضر عشان اتاكد بس، الكلب اللي انت عايزاني اخده ده روي مش ابراهيم صح؟ لا مش عايزين غباوه روي. لا التاني ده ربنا هو اللي هياخده بس على ايدي ان شاء الله. اقفلي. اوف اوف اوف.